لو عاوزين تاكلوا كيكه شوكولاته غرقانه بالشوكولاته وعليها صوص شوكولاته وما عندكمش مكونات في البيت وما عندكمش شوكولاته، يبقى هي دي الوصفه المناسبه ليكم. هنعمل النهارده كيكه شوكولاته بصوص شوكولاته رهيب، اقتصاديه جدا وصوص اقتصادي جدا، بدون شوكولاته بدون كريمه بدون اي مكونات خزعبليه. عشاق الشوكولاته هيتبسطوا جدا من الفيديو ده. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مره تشوفوني انا اسمي ناديه، ما تنسوش تشتركوا في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. هنبتدي اول حاجه بتجهيز الكيكه بتاعتنا. هنحتاج كوبايتين من الدقيق العادي متعدد الاستخدامات، وكوبايه من الكاكاو الخام. الكاكاو الخام هو الكاكاو اللي بيكون مفيش عليه سكر، بيكون لونه فاتح شويه كده. والانواع اللي انا بستخدمها، انا بستخدم هيرشيز، وممكن تستخدموا الكاكاو الاسباني او الكاكاو اللي بتجيبوه من عند العطار اللي هو ما بيكونش عليه سكر، بيكون كاكاو خام، وده افضل كتير علشان خاطر الكيكه ما تبقاش مسكره زياده. كوبايتين من السكر العادي، ومحدش يقول السكر كتير لان احنا مستخدمين كاكاو خام يعني ما عليهوش سكر. معلقه صغيره من البيكنج باودر، ومعلقتين صغيرين من البيكربوناتو، ونص معلقه صغيره من الملح. البيكنج باودر مختلف عن البيكربوناتو. البيكربوناتو اللي هي البيكنج صودا، وانا مستخدمه الاثنين في الوصفه دي، بيكنج باودر وبيكربوناتو، علشان هستخدم بيض كميته قليله، يعني بيض قليل. هندخل المكونات دي كلها كده بالمصفى، ولو ما عندكوش حاجه تدخلوا بيها ممكن تضربوهم بالمضرب اليدوي او بالمضرب الكهربائي ضربه كده بحيث ان هما يفكوا من بعض. انا بدخل علشان الكاكاو بيبقى فيه الكتل الصغيره اللي انتوا شايفينها دي، ما بحبش انها تنزل في الكيك. تلتين كوبايه من الحليب، تلتين يعني جزئين من الكوب، يعني لو الكوب متقسم ل3 اجزاء يبقى جزئين منهم. نحط عليه معلقه صغيره من الخل ونقلبهم مع بعض ونحطهم على الخليط بتاعنا ده. تلت كوبايه من الزيت، زيت عادي جدا، زيت نباتي يعني زيت ذره. وتلت كوبايه من الزبادي. بيضتين في درجه حراره الغرفه، وطبعا اللبن الحليب والزبادي وكل حاجه تكون في درجه حراره الغرفه. وكخطوه اختياريه عايزين قهوه سريعه الذوبان او نسكافيه، مش القهوه العربيه. هنحتاج معلقه كبيره من القهوه، ودي بتعزز نكهه الشوكولاته، ما بتخليش الكيكه طعمها قهوه ولا ريحتها قهوه ولا بتسهر ولا بتعمل حاجه خالص، هي بس بتعزز نكهه الشوكولاته في الكيكه. كوبايه من الميه الدافيه المائله للسخونه، يعني دافيه رايحه ناحيه السخن شويه، ولكن مش مولعه نار ومش مغليه علشان ما تقليش البيض ولا تسويه. وهنضرب بقى المكونات دي كلها بالمضرب الكهربائي، وممكن المضرب اليدوي اللي هو الويسك العادي او المضرب العادي اليدوي، وممكن على فكره تضربوا المكونات السائله في الخلاط وتحطوهم على المكونات الجافه وتقلبوهم مع بعض، يعني كل الطرق تنفع. المهم ان قوام الخليط هيبقى تقيل زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده حطيت الخليط ده في صينيه مقاس 24، الصينيه دي مدهونه بزبده، وهديها خبطتين كده وادخلها الفرن على درجه حراره 175. الفرن مسخن مسبقا، دخلتها الفرن في النص على الشبكه، هتاخد تقريبا 25 دقيقه. وكل فرن مختلف عن الفرن التاني، احنا بنشيك عليها بخشبه ولازم الخشبه تطلع نظيفه. دلوقتي بقى على ما الكيكه تخلص هنجهز صوص الشوكولاته بتاعنا الرهيب الاقتصادي. هنحتاج كوبايه الا ربع من السكر، وقدهم الكاكاو، يعني كوبايه الا ربع من الكاكاو. الكاكاو ده هنا خام. نص كوبايه من الدقيق، ومعلقه ونص من النشا، معلقه ونص كبار. انا بستخدم دايما المعالق المعياريه والاكواب المعياريه. 3 كوبايات من الحليب، معلقه صغيره كده من الفانيليا للنكهه. وهنقلب المكونات دي كلها الاول كده على البارد، وبعد كده نرفعهم على نار متوسطه ونقلب. لو هتستخدموا كاكاو مسكر يبقى تقللوا السكر شويه، سواء كان في الكيكه سواء كان في الصوص. وبعد كده معلقتين من الزيت ومعلقتين من الزبده. لو ما في زبده يبقى كله زيت، ولكن الزبده بتدي برضو نكهه حلوه للصوص، بتخليه يعني طعمه كده تحس ان هو فعلا صوص مليان شوكولاته حقيقيه يعني. وهنقلب المكونات دي كلها مع بعضها لحد لما الخليط يتقل زي ما انتم شايفين كده. ده التقل وده القوام اللي انا عايزه اوصله. كل ده على نار متوسطه. وانس ان هو يتقل كده هنطلعه بره ونحطه في طبق خارجي، وهنغطيه بورق شفاف، ونخلي الورق الشفاف ملتصق بسطح الشوكولاته علشان ما تعملش وش او طبقه من فوق. وهندخله التلاجة علشان يبرد تماما، يعني يبقى ساقع خالص لحد لما نطلع الكيكه بتاعتنا من الفرن.
الكيكه اخدت معايا انا 25 دقيقه. لو فرنك حامي يبقى طلعيها بدري. لو انت متعوده ان وصفات ناديه معاكي انت يعني بتخلص اسرع من ناديه، يبقى انت فرنك احمى من فرن ناديه، فناخد بالنا من النقطه دي. الكيكه بس تهدى شويه كده، خرمتها كده بالخشبه وهسقيها بكوبايه من الحليب. حليب عادي جدا، عايزين تحطوا كاكاو على الحليب حطوا، عايزين تحطوا الحليب زي ما هو كده حطوا، بس هو مش محتاج تحطوا عليه سكر ولا حاجه خالص. دلوقتي بقى الصوص بتاعي ده شايفين جامد ازاي وبقى متماسك ازاي؟ هنعمه بقى بالمضرب الكهربائي، هنديله ضربه حلوه كده. انا بديله الضربه دي عشان انا عايزاه احطه على الكيكه يتفرد معايا بسهوله، ما بقاش فيه اي كتل. وبعد كده بديله ضربه بالهاند بلندر علشان اتاكد انه ما فيش اي كتل، ويبتدي الخليط يبقى قوامه ناعم معايا ويبقى كريمي ويبقى الصوص كده زي ما انتم شايفينه كده اهوت. لو ما فيش هاند بلندر يبقى في الخلاط عادي جدا، ما فيش مضرب كهربائي يبقى تحطوا كل حاجه في الخلاط برده عادي جدا. المهم ان الصوص ما يبقاش فيه اي كتل ويبقى ناعم وكريمي، ده القوام والسمك. الصوص ده فعلا طعمه حلو جدا ويجنن، كأنه عليه شوكولاتة وكريمة وكل حاجة. هنوزع بقى الخليط كده على الكيكة بتاعتنا. الكيكة طبعا يعني بردت دافية على خفيف بس كده. وهندخلها التلاجة كده نص ساعة او ساعة لحد لما تمسك نفسها، وممكن تقطعوها على طول. نطلع القطعة الأولانية دي، هي دايما أول واحدة دي بتتبهدل كده منها، بتبقى معوجة. بس هوريكم بس شكلها، شايفين ارتفاعها عامل ازاي وشكلها عامل ازاي؟ شكلها يجنن. طبعا الوصفة دي مفيش اي فرق ما بينها وما بين الوصفة اللي بيبقى فيها شوكولاتة كتير او كريمة كتير او مكونات خزعبلية كتير. لا فعلا الوصفة دي طعمها حلو جدا، متأكدة ان انتوا لو جربتوها هتعجبكم جدا، ومتأكدة ان انتوا هتعتمدوها جدا. انا عايزة الكيكة بتاعتي تبقى هشة ومسامة واسعة، عشان كده استخدمت تكنيك الكيك العادي. اللي عاوزها تبقى زي التورتة يستخدم تكنيك كيكة الحليب الساخن، احنا عملناها قبل كده بالشوكولاتة. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفة وتقولي رأيكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد.